لكم يا جماعة، كلنا عارفين إن العلاقات في حياتنا مهمة جدا، سواء كانت علاقات صداقة، زمالة، أو حتى حب. بس مش كل الناس فاهمة حاجة مهمة جدا في أي علاقة: الحدود. والحدود، طب إيه هي الحدود؟ الحدود ببساطة هي المساحة اللي المفروض كل شخص يعرفها كويس وما يتعدهاش في علاقته بالآخر. خلينا نقسم الموضوع لشوية نقط بسيطة. أول حاجة المساحة الشخصية. يعني إيه مساحة شخصية؟ يعني إن كل واحد فينا محتاج وقت لوحده، أو مساحة إنه يعمل اللي بيحبه بدون تدخل أو ضغط. يعني مش لازم كل حاجة نتشارك فيها، في حاجات لازم تفضل خاصة، سواء كانت أفكار، مشاعر، أو حتى وقت. الاحترام، مفيش علاقة بتنجح من غير احترام. لازم كل شخص يحترم أفكار، اختيارات، وحتى مشاعر الشخص التاني. الاختلاف بينا طبيعي، بس التعامل معاه لازم يكون باحترام. مش لازم نفرض رأينا على التاني ولا نحسسه إنه أقل أو غلطان. الصراحة والوضوح، مفيش مانع تقول لأ لو حاجة مش مريحة ليك، مطلوب منك إنك تعمل حاجات علشان بس ترضي اللي قدامك. الصراحة دي جزء من الحدود، لأنها بتوضح اللي ليك واللي عليك. التفاهم والتوازن، العلاقات زيها زي أي حاجة محتاجة توازن. يعني لو انت دايما اللي بتتنازل وبتضحي، هتحس بعد شوية انك مظلوم ومستغل. العلاقات الصحية بتعتمد على الأخذ والعطاء، عدم الاستغلال. لازم تبقى عارف ان العلاقة مش مكان انك تستغل اللي قدامك، سواء ماديا او عاطفيا. لو لقيت ان الشخص التاني بيتعامل معاك بالشكل فيه استغلال، لازم تقف وتقول لأ، مش مقبول. في الآخر لازم نعرف إن الحدود مش معناها إننا نبقى بعيد أو نتجنب الناس. بالعكس، الحدود بتخلينا نحافظ على علاقاتنا سليمة وصحية، لأنها بتوضح إيه المقبول وإيه اللي مرفوض. حافظوا على حدودكم، حافظوا على علاقتكم.